ديال الامور بخير. المهم راه جا عندي خويا عبد الرحمن وتحية ليه. معنا داير projet ديال الليمون، بغى يتحداني، قال لك ثلاثة الكيسان ها هما، كل كاس فيه ربعه، قال غيضربوا في 20 ثانيه. حنا عطينا 20 ثانية وخلي الامور، ولا ضربتي مع خويا عبد الرحمن راه حلال وطيب. تعرف بيه. نقول لك ناضي اخويا. هاي. مرحبا. ال chrono الدراري. ما ضربتي مش تخلص. نخلصهم باش نخلصهم. ها نخلص. سير يلا، الله يسخر الامور. هو الليمون، الله يسخر ليه الامور. تبدا بالكاس الاول. يسخر اسمح ليه. لينا. الله يسخر ليه الأمور، الله يسخر انا الأمور. انا راه داير معاه مزيان الاخوان، راه شاد لي الكيسان باش ما يديرش ال retard مع شد مد. يلا بسم الله، توكلنا على الله، سير على الله. ال chrono، دور لهم chrono باش يعرفوا شنو كاين. الله يبارك اخويا، سير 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 على الله. شاف شاف. شنو أنا داير؟ شاف شاف امين شاف. ولا ولا ما بعين مول. شاف شاف. عطيك السطل، عطيك السطل اللي حداك أنا. اخوان هاد السيد هذا. زيد وزيد يا بارك بارك. زيد زيد الرابع. 300 درهم ديتي لي. لا يا بينا الصد. لا خالقين. صديق ديالي. شوف روايج. ما عطل، نشوف هذيك اللعيبه، راه تبارك الله جابها 20 ثانيه، والله يسخر لي الامور ديالو، وتحياتي لك خويا عبد الرحمن. الله يخليك. كبيرة صح.